السلام عليكم. مساء الخير جميعا. اش حالكم؟ ياك لاباس؟ كنتي بخير؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وفي صحه جيده ان شاء الله، انتم وان شاء الله وعائلتكم واللي عز عليكم كامل ان شاء الله تعالى. اليوم اخترت ان نشارك معكم واحد الوصفه اللي انا جربتها شخصيا ولقيتها عندها فعاليه زينه تبارك الله ما شاء الله. كنت شوي مريضه بالكحه والرواح وجربتها وان شاء الله والله لا نفعتني، وقلت علاش ما نشاركها معكم. الوصفة بسيطة جدا، مكوناتها نلقاهم تقريبا في كل دار. فيها ان شاء الله اللي نديرو العسل. انا هنا عندي عسل ديال الكاليبتوس. فيها الحامض، حامض طين ولا حامضة قد اللي كاين. عندنا السكنجبير، عود اخضر، وعندنا اليابس زاد مولي اللي بغى يدير اليابس واللي ما عنده الاخضر يدير اليابس بحال بحال. وعندنا هون القرفة. هادو هما المكونات. لهي ننطلقوا ان شاء الله ونشوفوا الطريقة. كيف تشوفوا هون لاهي نحتاجوا القرعه تعود كبيره باش نخدموا فيها ان شاء الله. الحامض قطعناه طرونشات، ونفس الشيء بالنسبه للسكنجبير. ولاهي نبداو على بركه الله. نحطوا دائما واحد طبقه من الحامض كيف تشوفوا كيف هاك. نزيدوا عليه شوي من سكنجبير، نزيد معلقه ديال القرفة وطبقة من الحامض، يعني نديرو طبقات. فوقها شوي من السكنجبير، وندير معلقة من القرفة، لا معلقه صغيره، ولا اللي خاف من القرفه ولا تجي مجهده ولا شي نقص من الكونتيتي، هي خاصها تكون فيها شويه القرفه وصافي. نحطوا طبقه زاد مولي من الحامض، هانتوما كيف تشوفوا. وهاد الوصفه صدقوني والله الا زينه. انا واحد صاحبتي زعما جات المناسبه باش نشكرها، وهي كتخدم مع فحال جمعيه امريكيه، وقالت لي هاد الوصفه، قالت لي راهم الناس عندنا هون يعتمدوها الى مرضوا بالرواح راهم يديروها، وقالت لي زعما تعطي اكل ديالها. في الاخير نزيد شوي من سكنجبير حتى هو باش تجي شويه حاره، تبغي شويه تجي حاره. ودرك غادي نزيد عليها العسل. زعل العسل بكميه شويه تعود زايده باش ما يخمر لينا هذاك الحامض، وفي نفس الوقت تكون الوصفه تدينا مده. يعني مثلا حتى في هذه الايامات ديال يعني الحجر الصحي وديال هاد كورونا، الانسان اللي بغى بدل ما يتم كل نهار يطحن الحامض وهذا واش قال له وسكنجبير وهذا، هذه ملي تطلق وتعود تطلص مزيان وتعود مزيانه، يعني طالقه الصبح دائما. تو لو على الانسان يدير معلقه كبيره من هذا العسل ومعاه طونش من الحامض والثاني من السكنجبير، ويصب عليهم ماء يعود طايب، يخليهم واحد 2 دقائق ولا 3، ومن بعد ذاك يشربهم. والانسان اذا عاد فيه الكحه يشربها، يدير هذه الوصفه شي 3 4 حتى 5 مرات في النهار. التو اللي حس راسو شويه تزير ولا شي يمشي يدير هذه الوصفه زاد مولي، وان شاء الله ردوا عليا الخبر اللي جربها ونفعته اسمه يعطينا زعما تجربته كيفاش خرجت له، واش مزيانه ولا لا. انا بعد جربتها وجاتني مزيان. نزيد شويه العسل باش يتغطى شوي. والعسل كيف قلت ماشي ضروري نشدو داك اللي كيكون شويه غالي، المهم عسل يعود طبيعي وتوف ما بالضروره يكون عسل دغموس ولا عسل زكني ولا عسل شي باك. الا كان عسل ديال الكاليبتوس ولا عسل ديال هذا الليمون ولا شي يعود زين. هادو كاع اثنين يعود زوينين شويه في الرواح وفي اسمها في الرواح وفي الكحه. وهذه الوصفه اذا جربتوها ان شاء الله ردوا عليا كاملين ان شاء الله، ونتمنى تنفعكم. الى فيديو ان شاء الله ثاني، ومرحبتي بكم وسهلتي.